الا حشومه صاحبي، والله الا عيب الدراري وحق الله. حنا الناس ديال الخارج ولا في الجالية كطرا شي مصيبة ولا كطرا شي حاجه، على الاقل كنحاولوا نستروها، ماشي كنركبوا فوق الموجه وبدا نصيفطوا partager هاد ال message. هاد البنات هادو اللي تقبطوا مساكن، يقال على انهم شفروا شي حاجة من السيفورا ولا الله اعلم. الله يهدي ما خلق، هادشي اللي غنقولوا، الله يهدي ما خلق والله يسمح ليهم وان الله غفور رحيم. Par contre تشد الفيديو ت partager، راك عارفين شي وحدين كيتسناو غير مع الدوره، باغيين غير فهمتي، يعني باغيين يدوزوا لك وانتوما كيعطيهم فرصة وبقى ت partager الفيديو. حشومه صاحبي، ستروا البنات اللي عنده هاد d'origine هاد الفيديو هذا، عافاكم ستروها صاحبي، حشومه. عفا الله عما سلف، الله يهدي ما خلق، هادشي اللي غنقولوا. اما ديك الشوا ديال انك باغي ت partager ولا باغي دير ال buzz، كاين اللي باغي يضرب غير ال views، كاين اللي باغي غير يدبر على راسو، واخا يركب على الموجه ويركب على السمعة الاخرين، راه كضروا بينا حنا كالجاليه. راه هادشي عيب. كنتمنى من هاد الناس يكونوا واعيين وسدوا علينا هذا الموضوع. راه كاين بزاف المواضيع اللي خاصنا نصلحوها ونهضروا عليها، او نتوما اي فضيحة بان غير كيركب عليها غير باش يطلع ال views ويدبر على راسو، بزاف اصاحبي. المهم كنتمنى اللي عنده هذا الفيديو هذا يمسحو، ديال البنات اللي سترهم كما الله يعفو عليهم، شي نطلبوا لهم وبارك علينا مركب على الموج، بارك علينا والله الا عييتونا. تحياتي.